السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، نتمنى لكم كامل تكونوا في صحة جيدة، واللي مريض ربي شافيه. مرحبا بكم في فيديو جديد، ومرحبا بكم في قناتكم الجديدة رياضة 2. يا جماعة، حبيت نقول لكم، نوضح لكم باللي القناة القديمة صرا لها شوية مشاكل، وقلت علاش ما نبدلش صفحة جديدة ونقدم لكم محتوى أقوى وأحسن. ما تنسوش الاشتراك وتدعموا القناة وتفعلوا زر الجرس باش يلحقكم جديد. جزاكم الله خير. Bon، نخليكم واحد الفيديو تاع مصطفى معزوزي، تكلم في قناة النهار، واش قال على بعض اللاعبين تاع شبيبة القبائل. يعني vraiment انا رايي normalement ما يوصفهمش بهذيك الدرجة، لانه قال حوايج ماشي ملاح على اللاعبين تاع شبيبة القبائل. طبعا تكلم على بعض الاشياء اللي ماشي مليحة لا للفريق لا للاعبين، parce que JSK راه في وقت حساس، وكلام هذا يعني vraiment كلام خطير جدا. donc انا ما نطولش عليكم، نخليكم مع الفيديو، وما تنساوش تشتركوا في القناه، جزاكم الله خير، باش تطلع هذه القناه. نقول لكم اسا ازكى JSK 3 ارتوفاث ما يبغى ربي افوس دكفوس. À la prochaine vidéo. في أسوأ حالاتها. ولكن كانت في افضل حالها، لا بدات اسوء. ما فهمناش والله، ما فهمنا المشكل وراه. mais انا je pense مشكل اداري ومن بعد مشكل تقني. كيفاش؟ غريبه. ولاعبين غير منضبطين، باش ما نقولش حاجة اخرى، باش نكون يعني مربي، ما نكونش كيما هما بعض اللاعبين، حاشا ماشي كاع. تحكي اللي راحوا داروا سهرات. وكان غير السهرات معليش، اسمع، كي ما عندكش الماتش حرية شخصيه، ما نحاسبكش. تروح السهرات الماجينه عادي، انت قدواك. لا لا، ما فهمتنيش، عادي يديروها. صح. donc انت على بالك باللي كي تجيب les joueurs يسهروا. avant، هذه قبل الماتش. mais au moins في الماتش، après match في 24 heures، خليهم يعني يكونوا sérieux شويه. على احنا حبينا من البطولة نديو كثير من اللاعبين يكونوا مميزين، ولكن هذا هو الواقع. لا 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 لا، لا، واقع مرير. C'est des tricheurs. على بالك باللي ما يكومونديو الماكله، يليفريو لهم n'importe quoi، les pizzas، les coca. هكذا مصطفى. Ils sont pas disciplinés، ils sont pas، باش نقول لك، c'est pas la même génération تاع بكري. peut-être نشبعوا دراهم. برك الفرق هو انه يخلص مليار وشوية شهريا، هذا هو الفرق اللي بين génération. المفارقة تاع البطولة تاعنا العجيبه، ها بركان كان يدي même pas 2 millions دينار، 200 مليون. 200 مليون. راح ياك، ومن بعد les supporters جيبوا لنا les noms، جبناه محيوس يخلص اكثر من مليار هكذا. انا ما نلوموش، الله يزيد له، انا بروفيتيو على روحهم، la carrière تاعهم قصيره. شوف، الغريب انه هذاك اللي راح من JSK او يلعب في الفريق الوطني، وهذاك يودي مليار لم يستدعى الفريق الوطني.